اول ما اصبت بالاحتقان الانف رحت الصيدلية على طول. الطبيبة نصحتني بقطرة الانف دي، وده من الحاجات اللي حرفيا فرقت معايا كتير جدا وخلصتني من الاحتقان والزكام والجيوب الانفية وحاجات اخرى كتير. فاليوم هقولك عن افضل نوع قطرة الانف واكثرهم فاعلية وملائمة لحالتك من حيث تجربتي ورأيي في المنتج. هقوله بكل شفافية ووضوح، ففضلا وليس امرا حطوا اللايك الجميل بتاعتكم واشتركوا في القناة. لو عندكم اي اسئلة اكتبوها لي تحت في الكومنتات، هرد على جميع الاسئلة والاستفسارات. بيحصل احتقان او انسداد الانف لما بتنتفخ الانسجة والاوعية الدموية داخل وحوالين الانف وبتمتلي بالسوائل الزيادة، وده بيسبب بقى انسداد الانف وصعوبة شديدة جدا في التنفس، وده اللي كان حاصل لي. خلي بالكم برضو في يعني اسباب كتيرة لانسداد الانف. في ممكن يكون السبب انسداد الانف مصحوب بسيلان في الانف، ولكن قد تكون مش الاعراض دي ممكن ما تكونش اصلا ظاهرة. بيعتمد تشخيص احتقان الانف على الاعراض والعلامات اللي بيعاني منها المريض، وعلى الفحص السريري اللي بيقوم به الاخصائي. بيقوم الاطباء بفحص الحلق، وبعد كده بيبدأوا يفحصوا الانف والاذنين عشان يعرفوا ايه سبب الانسداد. في بعض الحالات الشديدة قد يستخدموا التنظير، اللي بيستخدم جهاز كده متصل بالضوء عشان يفحصوا الانف، واحيانا بيعملوا اجراءات اختبار يعني زي اشاعات. اما في الحالات البسيطة زي حالتي كده بدأت اروح للصيدلية واقول للصيدلي على المشكلة اللي انا كنت بعاني منها، انسداد الانف وسيلان، ده نتيجة برد عادي. فنصحني باستخدام قطرات اوتريفين، وعايزة اقولك ان هي من القطرات المفيدة جدا. اول حاجة عالجت اعراض انسداد الانف الناتجة عن نزلات البرد، وخلصتني من المشكلة دي لاني كنت بحس بضيق في التنفس، مش قادرة اخد نفسي. لكن عايزة اقول حاجة برضو، انا سألت الصيدلي قال لي ان هي مش بتساعد في المشاكل اللي بتكون خاصة في تهيج الجيوب الأنفية، لكن في أدوية أخرى بتكون مخصصة لمثل هذه الحالات. مش متأكدة أوي من المعلومة دي، فلو حد فيكم اشتراها ياريت يكتب لنا تحت رأيه فيها وتجربته معاها. نصيحتي ليكم اتأكدوا من شرب كمية كافية من السوائل لتخفيف المخاط، وده هيمنع احتقان الجيوب الأنفية. استخدموا البخار واستنشقوا البخار من المياه الدافية. ارفعوا راسكم أثناء النوم للحصول على قسط كافي من الراحة وتخفيف عملية التنفس. حط منشفة مبللة بالمية الدافية على الوجه، ده بيخفف الانزعاج وبيساعد في فتح الممرات الأنفية. استخدام بقى لو يعني إذا لزم الأمر في أصعب الحالات استخدام مسكنات الألم، ولكن طبعا لازم يعني تستخدميها تحت وصفة طبية لتخفيف الضغط أو الآلام في الجيوب الأنفية، وده يكون بعد استشارة الطبيب.